السلام عليكم المشاهدين ديالي، كنتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو معايا. كما شفتوا على الصوره، عندنا هذا الضريس خفيف، كيجي زوين وخفيف وانيق، كيجي بالالوان على حسب الثوب اللي خدمتو فيه الالوان كتدخلوهم في هذا الضريس، كيجي خفيف. كنتمنى يعجبكم، وإلا عجبكم ما تبخلوش عليا ب les likes وبال partage والاشتراك باش يبقى يوصلكم الجديد. ونبداو بسم الله على بركة الله. عندنا سطر ديال الشبكة هو اللي كنخدمو، هو الاول، ضروري كنخدمو من هاد السطير ديال الشبكة باش كيجينا عليه الضرس واقف وتيجي زوين وانيق. هانتوما كنهز هاد الغريزة هكا، دائما الخيط قدام ليبره. وبالنسبة للصبر، عندي هنا مبرومه الصبر على 3 وليبره نمره 5 ديال الرنده. هانتوما دايما كندير غريزة في الثوب والصبرة للقدام قدام ليبره هكا، نعاودو نردوها بالجنب، كندخلو هنا في هاد الغريزة ونعاودو نردو الصبرة ديالنا بالجنب وندخلو هكا ليبره. صافي كنمشيو بهاد الطريقة حتى كنخدمو السطر ديالنا الشبكة كامل، عاد كنبداو الضريس هكا. وكنحاولوا نديرو هاد الضريبات يجيو متقادين باش تجينا الخدمة زوينة هكا. نعاودو نرجعو لهنا ونردو الصبرة قدام. صافي كنمشي بهاد الطريقة حتى كنخدمو السطر. راه بديتها من الاول، بغيت نخدم معكم هاد شوية باش ما يضيع لناش الوقت، باش ما يجيناش الفيديو طويل. دائما الصبرة قدام ليبره هكا. ولا تفرجتوا ما تنساوش ديروا les likes، لايكي ولايك، وشكرا لكم هكا. صافي هذه هي الغرزه التالية عندي هنا. هاد الخيط ما غاديش نقطعو، غادي نخليه باش نكون خادمه. الا وصلت هنا، الا كنت غادي نخدم به محتاجه مازال غنخدم، ما كنتش محتاجه غادي نرتقو من الداخل ونقطعو. هنا غادي نبدا الدرس ديالي. هكا غادي نبداه من هاد الجهة، كنحاول نشد هكا بالبانكلات باش كتجيني الخدمة مقاده. كنشد من هاد الجهة ومن هاد الجهة، حتى في الخدمة ديال الرنده، حتى في الجلابه ولا كنشد من هنا ومن هنا باش ما كتفاوتليش الثوب وما يجي حتى ما كيطرى لي زعما حتى حاجة، كتجي مقاده الخدمة هكا. بسم الله على بركة الله غادي نبدا الدرس ديالي. هكا وندير نخدم هاد الغريزة هنا في الجنب، دائما الصبرة قدام الابره هكا، ونخدم الغريزة ديال الرنده هكا، نحاول نديرها في الجنب هكا، ونرجع في هاد الغريزة اللي هنا باش نخدم الهرم ديالي هكا. نخدم في الغرزه الثانية ونعاود نخدم هنايا، والصبرة دائما على الجنب، حيت هنا غادي نديرو الغرزه ديال الرنده ماشي الخدمة ديال الضرس. نعاود نهز هاد الغريزة ونخدم هكا، نعاود نرجع عليهم الخيط قدام الابره، ونعاود نخدم في هادي ونرجع فيها هكا بالجنب. كنخليو دائما هذا الرويس باش نعاودو نكونو راجعين نهزوه ونخدم في هادي، ونعاود الغرزه الثالثة هكا، ونعاود نخدم هنا نهز هكا، نخدم هاد الثانية ونخدم الثالثة هاد الراس، نعاود نخدم نرد الصبرة للقدام ونعاود نخدم هكا. الاولى هاد الثانية هاد الثالثة، ونعاود نخدم الغرزه الرابعة، نعاود نهز هكا. دائما الصبرة للجنب هكا باش كنجيو طالعين كتكون الصبرة دائما للجنب هنا. هاد الثالثة، الرابعه، نعاود نرجع فيهم. نحاول نخلي هاد الرويس دائما نخليوه باين باش حيت نكونوا راجعين كيبان لنا نخدموه. هاد الثانيه، هاد الثالثه، ها الرابعه، تنخدمو 6. نعاود نرجع للغريزه اللي في جنبها هنا. دابا عندي الخامسه، غنخدم الاولى، ها الثانيه، ها الثالثه، ها الرابعه، ها الخامسه. الصبرة للقدام دائما، ونردو عاوتاني الخيط لهاد الجنب ونخليو هاد الرويس هكا دائما نبقاو نخليوه باين باش نرجعو فيه نخدمو، كيجي ساهلنا باش ما نبقاوش عاود نقلبو على داك، ما نزيروهش زعما في الخدمة باش ما تجيناش الخدمة مكروفه. هانتوما دابا عندي هنا 1 2 3 4 5، غادي نزيد 6. هكا الخدمة دائما للجنب، دائما الصبرة للجنب. هادو اليدين ديال القميص اللي خدمت معكم ديك الملاقيه من القدام بالالوان، هو هذا الدرس الثاني ديالو. مازال غادي نخدم الدرس الثالث ديال الزواقه اللي خدمت في القدام ديال الجاكار حتى نكملو معكم كامل. وسمحوا لي كنتعطل على الفيديوهات بزاف، ما كنحطش دائما. هانتوما دابا عندي هنا 6، ها الاول 1 2 3 4 5 6. دابا خدمت واحد الغرزه، نخدم الثانية باش تنفرقوا، ونخدم الثالثة هي فاش غادي نبدا الهرم الثاني. هانتوما شفتوا كيجي. دابا غادي نخدم هكا الرد الجنب ونخلي هادي نرجع فيها هكا الصبرة للقدام، ونرد الصبرة لهاد الجهة للجنب الاخر لهنا هكا، ونعاود نخدم غريزة اخرى ثانية، ونعاود نهز هذه هي الاولى ونهز هذا الرويس هو الثاني. دابا زعما عندنا 2 غرزات، غنبقاو غاديين بهذه الطريقة حتى نكونوا عاوتاني 6 ديال الغرزات. ها 2، ها الثالثة غادي نبداها هكا ونخدم هكا دائما الصبرة للجنب. فاش كنكونوا جايين طالعين دائما كنخدموا الصبرة للجنب. هكا الصبرة للقدام هنا في الراس فاش كنبغيو نديرو هذا الرويس هكا. نمشيو هكا حتى كنكملو 6 ديال الغرزات. دابا راه عندنا 4، مازالين 2. هكا نحاولوا نخليو هاد الرويس هكا. شحال عندنا؟ ها 1 ها 2 ها 3 ها 4. دابا الخمسة اللي غادي ندير. هادي الخامسة، مازال 6. الغرزه السادسه. الهرم عندنا فيه 6 ديال الغرزات. نردو الصبرة للجنب ونجيو عاوتاني هابطين. هذه هي الطريقة ديال الهرمات. الغرزه الاولى، ها الثانية، ها الثالثة. فاش غادي نخدم، فاش غادي نبدا الهرم الاخر، هاد الخيط مشى تقاد لي، غادي نبدلو، غادي نخدم عليه شوية ونقطعو، وغادي ندير صبره اخرى جديدة. هكا كنخدم في نفس الغرزه. ونعاود الهرم الثالث هكا، الغرزه الاولى ونرجع فيها. دابا غادي نخدم شوية باش يبان لكم ونرجع معكم باش ما نطولش عليكم الفيديو. هانتوما من بعد ما خدمت واحد الهرم اخر باش نبداو الدرس ديالنا اللي فوق منه كيجينا على هذا الشكل. غادي نبدا معكم. هانتوما كنجيو لهاد الغرزه اللي في القنت اللي لتحت هنايا الاولى، كنثبتوا الخيط ديالنا هكا، وكنخلي واحد الغريزة ونخدم في الغرزه الثانية. هنا كنخدم الغرزه معضري الاولى هكا، كنخدم الاولى وكنخلي الغرزه الثانية ونخدم في الثالثة هكا، وما كنزيروش الخيط، كنخليوه مرخوف شي شوية باش نديرو فيه الحبكة. كنرجع لهاد الغريزة هاد الاولى، كنرد الخيط هكا هكا، وكنرد الخيط للقدام باش نخدموا الحبكة ديالنا هكا. دائما الخيط في الحبكة تيجي قدام هكا. بسم الله. الاولى، الثانية، الثالثة، الرابعة. كنحاولوا نزيروهم باش تجينا الخدمة مقاده. ها الخامسة، مازال وحده، ها السادسة. تجينا الغرزه ديالنا هكا. كنحاولوا هانتوما كنثبتوها هنا باش تجينا الحبكة واقفة، باش ما تبقاش تلوى لنا اللور. هانتوما شفتوا كي كتجي. دابا غادي نخدم هنا واحد الغريزة ديال واحد، واحد الغريزة، وغادي ندير فيها الضرس ديال واحد. كنلوي فيه 3 د اللويات باش تيجينا واقف شوية هكا. دائما الخيط الصبرة قدام هكا للقدام، والابره نخدم هكا، ونعاود نردها للجنب، نرد الضرس هكا، ونهزو هذا الرويس هكا يبقى. غادي نخدم هاد الغريزة ونعاود نهز هذا الراس الفوق الاول كاع الفوقاني هذا، غادي نخدم فيه غرزه عاوتاني حتى هو، غادي نخدم فيه لوي فيه 3 د اللويات، ها وحده، جوج، ها الثالثة، باش نديرو فيه درس، ونخلي الصبرة قدام هكا، ونخدم ونرد هكا للجنب باش تيجينا الدرس واقف. غادي نخدم واحد الدرس اخر معكم، ها هو 1 2 3. ونرجع فيه هكا، وغادي نخدم هاد الغريزة. ونخلي وحده وغادي نخدم هنايا. غادي نخدم الغرزه الثانية هنا باش يجي مفرق شي شوية، باش يجي باين داك هكا. كنقز واحد العين وكنخدم، كنرجع في هادي، كنرجع هنايا في هادي، ونهزاكم ونخدم الحبكة ديالنا دائما الخيط قدام الابره، ونحاولوا نزيرو باش تجينا الحبكة واقفة. ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة، ها خمسة، ها ستة. غنديرو ستة بحال اللي درنا في الجهة الاخرى. وغادي نثبت هنايا في هادي في القنت، نخدم هادي اللي في الوسط، ونخدم هادي هي الاولى. غادي نخلي واحد الغرزه ونمشي للثانيه بحال اللي درت في هاد الاول. كنخلي الخيط مرخوف شي شوية وكنرجع لهنا ونعاود نخدم هادي هكا. دابا الخيط غادي يجي قدام الابره عاوتاني باش نخدمو الحبل ديالنا. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة، ها خمسة، ها ستة. كنرجع فيها نيت في هادي، في هاد الغرزة باش يبقى واقف الحبل ديالنا ما يتلواش للور. ونعاود نخدم هاد الغريزة في الجنب هنا، ونخدم الاخرى ندير فيها درس. واحد، جوج، ثلاثة، اللوي فيه ثلاثة ديال اللويات هكا، ودايما الصبرة قدام هكا. غادي نخدم ثاني هذا الدرس، هذا الراس، هذا غنهز هذا الراس، ونلوي فيه ثلاثة اللويات هكا. نخدم هاد الغرزة الثانية هي فاش غادي ندير الدرس. واحد، جوج، ثلاثة. نخدم غريزة أخرى ونخلي وحدة ونخدم في الأخرى. هكا ونرجع فيها ونخدم الحبكة دايما الصبرة للقدام هكا. ها الأولى، ها الثانية، ها الثالثة، ها الرابعة، ها الخامسة، ها الستة. باش كنساليو كنعاودو نثبتو في نفس الغرزة باش ما يدورناش الحبكة تجي اللور. ونخدم هاد الغريزة في الجدر ديال هذاك الهرم، ونخدم الثانية ونعاود نخدم هادي ونبدا درس اخر. كنخلي واحد الغرزه ونخدم في هنايا هانتوما شفتوا كي كيجي. دابا غادي نبدا معكم، غادي نخلي هذا حتى نكملو وغادي ندير معكم اللون الاخر كي كيجي باش نزوقوهم زعما. هكا كنخدموا الحبكة الثالثة، ها الرابعة، ها الخامسة، ها الستة، ونرجعوا فيها هكا. وغادي نخليها تجي، غادي نكملها وغادي ندير معكم الزواق كي كنديروا ليه. كنثبت، كنجي للور هكا، كنقلب الثوب ديالي باش نثبت الصبرة هنا في الوسط ديال الهرم هكا. كنخرجو من هنايا في الوسط، كنهبط هكا النيشان كنخرجو في هاد الوسطانيه. وكنجي تحت هاد الغريزات هادو بثلاثة. هاد الضرس هذا ما كنجيش في هاد الجنب، كنعمر غير الوسط، كنجي في هادي نيشان هكا وكنبقى نعمر حتى كنعمر هذيك، ونعاود نخرج في هاد الوسط. والصبره باش تنعمرو باش تنزوقو ما تنبرموهاش بزاف. دائما الصبر باش تنزوقو ما تنبرموهاش بزاف، ماشي بحال باش تنخدمو، باش تيبقى باين داك الطرز اللي كنديرو. جينا على هذا الشكل. وكنحاول ندور الثوب هكا، ندور الخدمة ونثبت الصبرة ديالي هكا، وغادي نجرها حتى لهذا الضرس الاخر باش غادي نعمر، حتى غنبقى نعمر وحده بلون وحده بلون، وما غاديش نجرها غير هكا، غادي ندخل الابره ديالي هنا تحت من الثوب. هكا وندخلها حتى لهنايا، عاد نخرجها باش ما تجيناش باش ما يجيش الخيط باين هناها يبقى مهزوز، غادي يبقى يتشنتف هكا. ونعاود نثبت لون اخر. دابا هذا مازال ما غاديش نقطعو، مازال غادي نخدم به هذا الضرس ونخدم به الاخر حتى نكملو، حتى يكمل لي الخيط. دابا غادي ندير معكم اللون الاخر. حتى هذا غادي نثبتو من اللور هكا. ندخلو هنايا تيجي في الوسط ديال الضرس، هانتوما في الوسط كيجي نيشان مع هاد الهرم الوسط، مع هاد الضرس الوسطاني معذري هكا. كنجي دايما تحت الضرس، تنجي تحت الضرس هكا وكن ندخل نعاود نردو من هنا في الوسط. طريقه سهلة ديال الطرز. هكا حتى كنعمروه مزيان صافي، تيجينا على هذا الشكل. كيجينا على هذا الشكل هانتوما كما شفتوا الخدمة ديالو كتجي زوينة وتيجي انيق. وكنتمنى يعجبكم، والا عجبكم ما تبخلوش عليا ب les likes وبال partage، وشكرا لكم كاملين. الى فيديو قادم ان شاء الله. بالسلامة.